كيكو سيترون ولا كعكه الليمون. وصفه سهله وسريعه ويجي بنين بزاف ويجي طري ومويلو من الداخل. نبداو بسم الله. في ريسيبيون نديرو 5 ملاعق كبار تاع سكر ابيض عادي يكونوا ممسوحين ماشي معمرين بزاف، ونزيدو عليهم 3 بيضات كاملين بدرجه حراره المطبخ، ونحركوهم مع بعض بالفوي. اللي يبغي يدير باتر يقدر يدير باتر. خلطوهم مع بعض حتى يذوب لنا هذاك السكر في البيض. نزيدو مبشور تاع حبه ليمون، ونحطو معاهم ثاني واحد ياغورت بذوق الليمون. تقدروا تستبدلوا هذا الياغورت بعصير تاع حبه ليمون، ونكملوا نخلطوا مع بعض بالفوي كيما راكم تشوفوا. كي يدخل لنا هذاك الياغورت اللي زدناه نروح نزيدو 3 ملاعق كبار تاع زبده دايبه ونحطوها في الخليط ونكملوا نخلطوا كيما راكم تشوفوا. حاجه سهله ماهله على كل حال. من بعد نجيبوا الفرينه تاعنا، غادي نحطوا 11 مغرف تاع فرينه، يعني 11 ملعقه تكون كبيره تاع فرينه، ونغربلوها قبل ما نحطوها باش ما ديرلناش كويرات مع الخليط الاول. ومع هاد الفرينه نحطوا كيس تاع خميره كيميائيه اللي هي حوالي 15 غرام، ونغربلوهم كاع مع بعض بالطريقه الموضحه في الفيديو، ونكملوا نخلطوا بالفوي كيما راكم تشوفوا حتى يتجانس لنا الخليط وتدخل لنا الفرينه مليح في الخليط تاعنا. نروحوا نجيبوا المول اللي غادي ندهنوه باش ما تلصقناش العجينه تاعنا، ونحطوا فيه الكميه كاع تاع العجين اللي خدمناها، ونسيو نخبطوها كيما هكا باش نخرجوا الفقاعات. ونروحوا نطيبوا كاطو تاعنا 40 دقيقه على 160 درجه. نجيبوا 4 ملاعق كبار تاع سكر غلاس ولا تاع سكر ناعم، ونحطوا عليه عصير تاع نص حبه ليمونه كيما راكم تشوفوا، ونخلطوه بيا باش نخدموا هذا الكلاصاج اللي غادي يجي حامض وحلو او ميم طون، وغادي يجي فيه بنه خرافيه شابه بزاف. هيا قدموا لنا هاد الكعكه مع القهوه تاع الصباح ولا مع لاتاي تاع العشيه، وجربوها غادي تعجبكم بزاف. وصلنا لافان تاع هاد لا فيديو، ما تنساوش ديروا لنا جيم كومونتير وابوني، وبارك الله فيكم. شكرا.